Salam, j'espère que vous allez bien. Alors après داك لا فيديو الاخرى اللي درت على لي فاكولتي دو ميديسين لا باقي ما شفتوهاش سيروا تشوفوها. اليوم غادي نهضروا على المدارس الوطنيه للتجاره والتسيير لي زيكول ناسيونال دو كوميرس اي دو جيستيون اللي كيتعرفوا بلي زو ان سي جي. اي بلا ما نتعطلوا غادي نبداو بلا بروميير بارتي. الوغ اول حاجه خصكم تعرفوها هي ان قبل هذا العام كانوا 10 ديال لي زيكول: اكادير، مراكش، سطات، كازا، جديده، قنيطره، فاس، وجده، طنجه والداخله. وهذا العام تحلوا جوج جداد، وحده في مكناس وحده في بني ملال، يعني اون توتال كاينه 12 لو ان سي جي في المغرب. الوغ بالنسبه لا فورماسيون 5 سنين، كتقرا 5 سنين اي كتشي طون ديبلوم. دابا شكون الناس اللي عندهم الحق يدفعوا لو ان سي جي؟ الوغ الناس اللي عندهم ان باك سيانتيفيك ولا ان باك ايكونومي. لا عندك باك سيانتيفيك ولا ايكونومي كتمشي كدير لا بري انسكريبسيون اون لين سور لو سيت tafem.ma اي سيروا تقيدوا حيت غتسد لا بري انسكريبسيون لو 6 جويي، يعني لو 6 جويي غادي يحبسوا التسجيل. اي بالنسبه لهادو دي زانفورماسيون لقيتهم في لو سيت، لا بري سيليكسيون غتكون لو 15 جويي اي لو كونكور ان شاء الله غتكون لو 17 جويي. دابا غادي نهضروا على السوي. الوغ السوي كيتحسب 75% ديال الوطني و25% ديال الجهوي. مازال ما خرجوش السوي دابا، كيخرجوه شي ايام قبل لي كونكور، مي غادي نعطيكم لي سوي ديال 2018. الوغ بالنسبه ليكونومي كان 12.55، بالنسبه ليسونسمات 13.45، اي بالنسبه لي فيليير سيانتيفيك 15.45. اي جينيرالمون كيبقاو غير في هاد المجال، يعني ما كيطلعوش بزاف وما كيبطوش بزاف. يعني الا كنتو تقريبا في هاد لي زونفيرون راه ان شاء الله غادي تهزوا و فوزوغي لا شونس دوزو لو كونكور. حاجه وحده اخرى بغيت نقولها بالنسبه لبزاف كيسولوني واش المدن كيبزوا علينا، واش حسب الجهه. لا، هادشي ما دايرش بحال لي فاكولتي دو ميديسين، ماشي حسب الجهه. باش كتمشي تقيد اون لين هما كيعطيوك تكلاسي المدن، كتكلاسيهم سولون لا بريوريتي سولون نتا اش باغي، يعني انت اللي كتكلاسي داكشي وصافي، ما كيبزوا عليك ما والو، راه سي ان كلاسمون انت اللي كديرو. ودابا غادي ندوزو لا دوزيام بارتي. الوغ دابا غادي نهضروا على الكونكور ديال لو ان سي جي ولا تافام، تيست داتيتود على فورماسيون ماناجمنت، ولا بحال اللي كنقولوا ليه كاملين تافام. الوغ تافام الي سو فورم دو كيو سي ان، يعني اسئله بالاجوبه وانت اللي كتختار، و سو فورم دو 4 تيست. الوغ غادي نبداو بالتيست الاول. التيست الاول هو ان تيست دو ميموريزاسيون. شنو هو هذا لو تيست دو ميموريزاسيون؟ الوغ كيعطيوك واحد لي دو تيكست كتقراهم في واحد الوقت محدد، ومن بعد كدور الصفحه وكتجاوب على داك الاسئله. يعني لو بوت هو انك تعقل على الماكسيموم ديال لي زانفورماسيون باش تقدر تجاوب على الماكسيموم ديال الاسئله. التيست الثاني تيست دو ريزولوشن دو بروبليم. الوغ هذا غنقول لكم بحال المات، ماشي بحال المات، هو ماشي المات مي كيحاولوا يعطيوكم دي بروبليم ويشوفوا الريزونمون ديالكم. يعني لو بوت هو انك تريزوني لوجيكمون تحل دي بروبليم اللي كيحطوا ليك. التيست الثالث هو تيست دو كونيسونس جينيرال ولا تيست على لا كولتور جينيرال، كيكون على الرياضه، على السياسه، على الثقافه، كيسولوك على اي حاجه، على لاكطواليتي، شي حاجه مهمه وقعت في المغرب. دوكو خصك تكون عارف اش واقع في المغرب، لي زيفينمون فار اللي وقعوا، تكون عندك درايه بهذا الشيء اللي لي زيفينمون المهمين. اي لو تيست الاخر هو التيست دو لانغويستيك، سي ان تيست ديال الفرونسي، كتكون فيه لا كونجوغيزون، غرامير، اورثوغراف. مثلا يقول لك واش هاد الكلمه كتكتب هكا ولا هكا، واش مثلا كونجوغي ليا هاد لو فيرب فواحد لو طون، مثلا باسي كومبوزي ولا فوتور ولا هذا. سي ان تيست ديال الفرونسي. دابا عندكم اون ايدي جينيرال على لي تيست اللي كيكونوا في طافام، ولكن باش تعرفوا اكثر اش كيتحط اكزاكتومون راه غادي تلقاو لي كونكور في بزاف ديال لي سيت. منهم واحد لو سيت لقيتو concours.com، راه كاينين لي طافام القدام بلي كوريجي ديالهم، سيروا طلعوا على داكشي كوم سا تعرفوا اكزاكتومون اش كيتحط. دابا غادي ندوزو لا ترويزيام بارتي، لا ديرنيير بارتي. اي في هاد لا ديرنيير بارتي غادي نعطيكم كلكو كونساي باش تجيبوا ان شاء الله لو ان سي جي بحال اللي جبتها انا وكنقرا فيها دابا. الوغ مون بروميير كونساي هو خدموا لي طافام القدام. علاش؟ حيت بحال اللي قلت لكم طافام سي ان كونكور ديفيرون على لي زوطخ كونكور، يعني ما كيكونش داكشي اللي قريتي في الباك، كيحطوا دي تيست مختلفين. دونك لا كلي هو انك تبقى تخدم بزاف ديال لي طافام الاول اللي تخدمو تقدر يجيك داكشي في شكل وما تفهم والو، مي واحد مور واحد غادي تولف على لو تيب دو كيسيون اللي كيحطوا، غادي تحاول وغتولي تعرف اش كيحطوا واش ما كيحطوش، علاش كيركزوا، غتولي تفهم. غيجيك داكشي لوجيك، غتولي تفهم زعما لي طافام كيتحطوا. هذا مون كونساي الاول وراه مهم، خدموا لي طافام اي سي تو. زعما vous n'avez pas besoin de préparer فشي بلاصه ولا تمشيو لان سونطري، خدموا راسكم وشوفوا لي كوريكسيون باراليل، وداكشي غادي يبقى يجيكم افورس، غادي تفهموا داكشي ويجيكم لوجيك. مون دوزيام كونساي هو كولتور جينيرال. بحال اللي قلت لكم كيكون ان تيست على لا كولتور جينيرال، دونك حاولوا تطلبوا لاكطواليتي، لي زيفينمون المهمين في المغرب، حاولوا تشوفوا تعقلوا على لي دات ديال الاعياد، حاولوا تشوفوا لاكطواليتي وداكشي المهم في المغرب.
ركزوا عليه راه كيقدروا يسولوا على داكشي. اي ديرنييرمون قبل ما نسالي بغيت نقول لكم حتى الا كتاب وما طلعتوش في لا ليست برينسيبال راه لو ان سي جي كتهز بزاف من ليست داتونط. كون جو دي بزاف راه كيتهزوا حتى ل 3000 بيرسون. دونك حتى لا كتاب وما جيتي في ليست برينسيبال جيتي في ليست داتونط راه قلت لكم كيهزوا جوسكا 3000 بيرسون. دونك راه vous avez toujours de la chance انكم تهزوا. اي سور سو جو vous dis bonne chance الله يوفقكم. خدموا بشويه عليكم الا كنتو باغيين لو ان سي جي راه غادي تجيبوا ان شاء الله. غير خدموا راه سوني با ديفيسيل دو تو. بحال اللي قلت لكم عاودوا لي طافام اي غا داكشي غادي يجيكم ساهل. قبل ما نسالي نوبلي با تخليو ليا فو كومونتير اللي عندكم شي اسئله اخرين وخليو ليا المدرسه اللي تبغيوني نهضر عليها في لا فيديو الجايه. الله يوفقكم اي ميرسي.